بسم الله الرحمن الرحيم. وصفتنا حبايبي ان شاء الله النهارده مع بعض كده هنعمل فيها كب كيك الفانيليا. طريقه سهله وبسيطه خالص، هقولك على كل المكونات اللي تطلع معاكي العدد مظبوط بالظبط. مكونات سهله وبسيطه جدا، وهنزينها برضو بطريقه بسيطه. ولو حابه برضو تسيبيها زي ما هي كده زي ما يحبي، بس هنزينها بطريقه ولا اسهل ما يكون. اي مكونات عندك وهنزين بيها، بس يلا نشوف مع بعض هنعملها ازاي. عندي هنا مكونات الجاف عبارة عن كوباية ونص من الدقيق، نخلتهم كويس جدا. هحط عليهم معلقة كبيرة من النشا او بما يعادل معلقتين صغيرين، ومعلقة كبيرة من البيكنج باودر او محسن كيك زي ما بتستخدمي. وهنخلهم كويس جدا مع بعض، ونحط عليهم كمان رشة من الملح بتاعت كل الكيكات اللي بنحطها، ونقلبهم كويس جدا على بعض. المكونات الجافة اللي هي عبارة عن كوباية ونص من الدقيق، معلقة كبيرة من النشا، ومعلقة من البيكنج باودر. عندي بيضتين يكونوا في درجة حرارة الغرفة، هاخد عليهم رشة كده من الفانيليا ومعلقة من الخل، والخل هنا بيقضي على أي زفرة موجودة في البيض. وأهم حاجة يكون البيض في درجة حرارة الغرفة. وبعد كده هجيب عندي الخلاط بتاعي، هحط فيه البيضتين ومعلقة الفانيليا ومعلقة الخل، وعندي نص كوباية من اللبن الرايب أو اللبن الحليب اللي موجود عندك استخدميه، وكمان نص كوباية من الزبدة. انا هنا مستخدمة زبدة، لو عايزة زيت او سمنة زي ما بتحبي او تفضلي. وعليهم نص كوباية من السكر. هنحط السكر دلوقتي مع بعض، سكر حبيبات عادي خالص. وهاخد المكونات بتاعتي دي اضربها كويس جدا في الخلاط لحد اللون بتاعها ما يبيض وتبقى كريمي وناعمة خالص. المكونات اللي احنا حطيناها في الخلاط دي عبارة عن نص كوباية زبدة، بيضتين، نص كوباية من السكر، نص كوباية من الزبدة، ونص كوباية من اللبن. وده المكونات السائلة بتاعتنا، هنركنها على جنب ونجيب طبق ونحط فيه المكونات الجافة اللي احنا حضرناها مع بعض في الأول. وهجيب المضرب بتاعي وأنزل بالمكونات السائلة اللي احنا ضربناها في الخلاط بطريقة سهلة وبسيطة خالص. دي أسهل طريقة ممكن تعملي بيها كب كيك، وبيكون النتيجة بتاعته كويسة جدا. ومعلقة النشا اللي احنا حطيناها دي ممكن تستغني عنها، بس هي بتدي هشاشة للكيك بتاعنا. ونقلب المكونات دي، شايفة زي ما احنا شايفين مع بعض قوام الكيك بتاعي ممتاز. وبعد كده هجيب عندي درق كده ويكون ليه حرف كده مدبدب، وهنزل بالمكونات بتاعتي كلها في الدرق ده. وممكن تحطيهم في كيس حلواني لو انت ما عندكيش حاجة ليها بوز كده مدبدب. وبعد كده هجيب صينية الكب كيك بتاعتي واحط فيها ورق الزبدة بتاعي، وابدأ ان انا احط فيه الكاب بتاعنا كده، بس نحط التلات ارباع او ممكن النص كمان، لان كيك الفانيليا بينفش معايا كويس جدا. ممكن ان انا احط في الاول معلقة بمعلقة، وبعد كده الخليط اللي يفضل نوزعه برضو تاني واحدة واحدة. بس هو بالظبط ده بيكفي لي 12 واحدة من الكب كيك. المقدار اللي احنا عاملينه مع بعض ده بيكفي 12 واحدة. وهوزعهم كويس جدا مع بعض. وفي الوقت ده انا بكون مشغله الفرن بتاعي على درجة حرارة 180. ما تنسيش بقى لو انتي اول مرة بتشوفوني ولسه ما اشتركتيش معايا في القناة، اشتركي وفعلي زر الجرس عشان كل ما انزل فيديو جديد يوصلك باشعار. كده انا دخلت الكيك بتاعي على درجة حرارة 180. اخد بالظبط معايا تلت ساعة مش اكتر من كده، وعملت له اختبار طلع معاكي كويس جدا. ممكن ان احنا نقدمه كده، بس انا هعملك معايا طريقة للتزيين بتكون سهلة جدا. ده شكله حبايبي خلاص بعد ما برد شوية وبدأ يهدى كده معايا، حابة اوريهولك. بس بيكون هش وطعمه جميل جدا، واللون بتاعه من تحت واخد لون ممتاز. هركنه على جنب ونبدأ نحضر مع بعض بقى الحشوة التزيين اللي هينزينه بيت. ده كان عندي فاضل شوية من الصوص الأبيض اللي هو صوص السينابول، هفضيهم كده في طبق. طب انتي لو ما عندكيش الصوص الأبيض ده، هتجيبي شوية سكر بودرة وتدوبيهم في شوية لبن أو في شوية مية لحد ما يتقل معاكي كده، عشان بس الحاجة اللي هنحطها على وش الكب كيك تلزق. فانا كان عندي صوص الجبنه ده فهستخدمه. لو ما عندكيش زي ما قلت لك، شويه سكر على شويه ميه، وسكر طبعا بودره او شويه لبن، وتقلبيهم لحد ما يديك القوام التقيل ده. وهجيب طبق معايا، وعندي هنا اي اشكال، عندك فواكه مجففه، عندك فروماسيه، عندك اي حاجه هترشيها على وشها كده هتديكي شكل جمالي بيفرح كمان الاطفال. زي ما احنا شايفين كده حبايبي، انا حاططها معايا في الطبق وهبدأ ارش على وشها كده. وممكن تحطي الحاجات دي في طبق تاني وتغطسيه فيها، بس انا مش عايزاها تاخد حاجات من دي كتير. وبكده حبايبي تكون وصفتنا خلصت النهارده، وصفة سهلة وسريعة لعمل الكب كيك
بطريقة مضمونة وسهلة وناجحة معاكِ إن شاء الله من أول مرة. يلا لايك وشير.